السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد مع زيكزون. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش تدعمونا بواحد جيم سبسكرايب وبارطاجيو مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا من لو كونتوني. ولا عندكم شي ملاحظات اللي يقدروا يعاونونا ولا شي اقتراحات ديال لو كونتوني، مرحبا لي كومونتير، خليونا تما لي كومونتير اي اون فا فيغ لي فيديو ان شاء الله اللي يلقاو الوقت. دونك اليوم غنديرو ليست ادجاسونس بور لي غراف اورينتي افيك جافا. دونك ديجا شفنا في الفيديو بريسيدون كيفاش تنديرو بالنسبه لي دادجاسونس وشرحنا هادشي كامل. دونك دابا غنشوفو لو كود. دونك توجور عندكم صلصال الكراف، هذه هي ليز دادجاسونس وهذه هي ماتريس دادجاسونس. دونك دابا غنشوفو لو كود بور ليز دادجاسونس. دونك الوغ في ليز دادجاسونس كيخصنا داك النومبر دو سومي. دونك il faut créer le graphe bien sûr parce que كنخدمو بلي كلاس. دونك وهنايا خصنا ليست دادجاسونس اللي هي واحد الميثود كريي ليست دادجاسونس كيما كريي ديك ليست دادجاسونس وكنعطيوها لو نومبر ديال لي سومي وهنايا كنافيشيو. دونك غنمشيو ديريكتومون لافيش الكرياسيون. دونك لا ميثود دو كرياسيون il va créer et remplir la liste. دونك وترجع لنا اوكي. دونك كنعطيوها حنا لو نومبر دي سومي اللي هو لوردر دو غراف. ابري سا كنزيدو هنايا تنزيدو واحد باش نخدمو بالانديس واحد حتى الان وما نخدموش بزيرو. دونك ايسي كنديرو كرياسيون ديال لا ليست ديالنا. دونك كنكريي بعد البروميي ليست اللي هي سيت بارتي، كنكرييو هاد البارتي بعدا et après ça on va créer les éléments. Donc c'est comme ça on va faire et après خصنا نعمرو donc les autres parties ولا هادوك لي ليست. نعمرو هاد لا ليست، نعمرو هادي ونعمرو هادي ونعمرو هادي. دونك كيفاش غنديرو داكشي؟ غنديرو à partir du fichier فهذا. Donc toujours ça c'est pour le fichier, pour lire à partir du fichier. Donc هذا السيت ولا الكونفيغوراسيون. وهنايا سي الا عندك اكسبسيون ما لقيناش الفيشي ولا شي لعبه بحال هكا. دونك فوالا سكي انتريسون هنايا سي سيت بارتي اللي هي تتكون انديبوندون فيشي اوكي. دونك هنايا اش دير؟ دونك tu auras le p. هاد le p c'est le nombre ديال لي ليزون ولا سي لو نومبر دي زادجاسون ديال واحد لو سومي. دونك تنجيو ايسي تنديرو بور توت سومي هادوك لي سومي اللي عندنا. دونك عندنا 1 2 3 4 بور توت سومي. اش غنديرو؟ غنديرو واحد ليست دادجاسونس وتنطلب منك لا بروميير شوز هي تعطيني كومبيان دو فوازان. كتشوف انت في هنايا في الفيشي بور لو سومي شحال من فوازان عندها. كتشوف راه كاين غير واحد لاغ هكا غادي ل2. دونك عنده ان سول فوازان. دونك يعني كنأجوتيو ان سول اليمون. دونك تعطيني 1. دونك وهادشي اللي تنديرو ايسي في الفيشي تنقول تنمشيو للسومي 1 اوكي. اول حاجه كنعطيوها سي كو غنعطيو سي كوا لو نومبر دي فوازان سي 1 وهادوك لي فوازان نعطيوهم ايسي. دونك في الدوزيام لين. دونك في الدوزيام لين دونك تنقرا انا هذيك ال1 لو نومبر دي فوازان اي ابري سا نقرا هادوك لي فوازان. دونك نقرا دوني ان فوازان وتنقرا داك لو فوازان ديريكتومون تنأجوتيه في ديك ليست دادجاسونس ديال لو سومي اي. دونك تنجبد بعدا ليست دادجاسونس ديال لو سومي اي وهنايا كندير اجوتي ديال الاجو ديال داك ليليمون اللي قريت. دونك لا ميم شوز غنمشيو دونك غنسالي هاد البوكل غنمشيو للبوكل الثانيه غنمشيو للدوزيام اليمون هنايا غنقراو ديك 2 اللي هي بي وغنقراو هادوك لي فوازان. غنقراو لي فوازان وشاك فوا غنبقاو ناجوتيوهم في ليست دادجاسونس ديال 2. دونك غناجوتيو في ليست دادجاسونس ديال 2 غناجوتيو 3 وناجوتيو 4 اوكي. ونمشيو للسومي 3. سومي 3 الا شفنا في سومي 3 ايسي عندها ان سول فوازان اللي هو 4. دونك داكشي علاش تنديرو 1 عندها 1 وهو 4. دونك تنقرا راه عندها 1 وهنايا غنجي غنقرا ديك 4 وناجوتيها في السومي دادجاسونس ولا في ليست دادجاسونس ديال 3. دونك وبالنسبه ل 4 تنلقاو راه 0. دونك غنلقى هنايا 0 puisque 0 on va pas faire la partie يعني on va rien ajouter. donc parce que ما عندها حتى حاجه. الوغ تنمشيو في لافيشاج. دونك ملي تنقرا داكشي غنديرو لافيشاج سافي بحال الماتريس بحال لي غراف نو اورينتي سي لا ميم شوز. دونك غنمجيو ايسي تنافيشيو ليست ليست دادجاسونس تنقول راه هادي راه ليست دادجاسونس و بور شاك سومي هكا تنديرو دو بوين
et après ça تنافيشيو هذوك لي فوازين ديالها بحال هاد اللعيبه. اوكي دونك فوالا نشوفوا دابا لا افوان نديرو افوان نشوفوا الريزولطا ديالها كومون سا سخا بالنسبه لافيشاج كيفاش غيتافيش هادشي. دونك المهم تدير ران كيس كي دو فيغ لا ميم شوز غيمشي غيقرا كيما قلت لكم ديجا في هاد البارتي هادي كيس كي دو فيغ غيقرا هاد لو 1 دونك les adjacences de sommet 1 كيقرا لو 1 ملي دير له كومبيان ملي تقول ليه كومبيان دو فوازان غيقرا 1 après ça puisque هذيك 1 فوالا بويسك عندك غير 1 اش غيدير غيطلب منك تعطيه 1 فوازان غيطلب هادشي مره واحده دونك غيقرا هاد 2 ابري سا غيمشي الدوزيام بارتي ولا الدوزيام سومي اللي هي اس 2 في اس 2 غيطلب هاد 2 دونك غيقرا هاد 2 دونك في هاد البارتي و ابري سا غيدير دو فوا هذيك البوكل دونك هذيك لا بوكل ديال الليكتور دونك نرجعو للليكتور دونك هذه قلنا هذه سي بور لير ديك البي يعني لير هاد لو 2 و ابري سا هاد البارتي سي بور لير هاد لي فوازان دونك اللي هي تدير هي اللي تدير هاد اللعيبات دونك غطلب جوج المرات باسكو عندنا بي فيها جوج دونك غطلب 3 غتقرا ديك 3 وهنا غتقرا 4 اوكي وغتمشي ابري سا لهادو دونك غتقرا هنايا غيقرا بور لو سومي 3 غيقرا ديك 1 وهنايا غيقرا ديك 4 هادي اوكي دونك اي ابري سا غيمشي للسومي 4 السومي 4 اللي عندها 0 فوازان دونك غيقول لك ليز دادجاسونس بور لو سومي اس 4 دونك غيقول لك كومبيان دو فوازان غتعطيه 0 غيقرا ديك 0 اي il va rien faire دونك هاد البارتي ما غنديرو حتى حاجه فيها حيت غيكون عندنا جي فيها 0 او ديبار دونك يعني ما عندنا بي فيها 0 في الديبار دونك ما عندنا ما نقراو دونك الوغ ما غيخرج داكشي دونك وغيدير لافيشاج ديريكتوم دونك في لافيشاج غيكون هكا دونك بور 1 راه عندنا 2 و بور 2 عندنا 3 4 و بور 3 عندنا 4 و عندنا بور 4 0 نول دونك وهذه هي لي دادجاسونس دونك كيما هكا دونك هكا تنكتبوها في الورقه دونك وهكا تنافيشيوها في الكونسول دونك هادو كانوا لي ريبريزونطاسيون ديال لي غراف دونك كون بو فير دونك في لو بروchaine فيديو ان شاء الله غنشوفوا لي زوتر ريبريزونطاسيون ولا لا ديرنيير ريبريزونطاسيون سي ليست ديال لي ليزون ليست دي ليزون هي انكور شي حاجه انتريسانت دونك تتكون سي سا لو دونك سي سا ليست دي ليزون دونك غتبقى ستوكي هاد اللعيبات اللي هنايا تستوكي 1 2 و تستوكي لو بوا دونك هذا بالنسبه لي غراف اللي هما فيهم لي بوا دونك حيت كاينين دابا لي غراف اللي فيهم لو بوا وكاينين لي غراف لا فيهم اللي ما فيهمش لي بوا اوكي بوغ هادوك لي غراف اللي فيهم لو بوا تنمشيو لديك ليزون تنزيدو واحد الشيفر هنايا اوكي كما تشوفوا دونك هاد لي شيفر يقدروا يكونوا ديستونس اونتر دو في اوكي يعني بالكيلومتر يقدروا يكونوا الكوست ديال شي لعبه ولا شحال خاصك تخلص ولا الوقت مثلا ديستونس وتقدر دير لو طون اللي خاصك مثلا باش تمشي بالطوموبيل دونك لو طون الا مشيتي بواحد الكيلومتراج باغ اكزومبل ولا دونك ان جينيرال دونك c'est un poids qui dépend de l'application اوكي تقدر تكون ديستانس تقدر تكون لو طون تقدر تكون شي لعيبات اخرى اوكي دونك ça dépend de l'application du graphe donc تشوف le cas d'application ديال الجراف ديالك tu vas savoir c'est quoi avec le cost donc voilà c'est ça pour cette vidéo on se voit dans la vidéo prochaine.